السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله mes chers étudiants. نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي أحوال طيبة إن شاء الله تعالى، ونتمنى لكم une année pleine de réussite. Donc fin de la séance غادي نشوفوا la dernière partie في les ondes mécaniques progressives périodiques. Bien sûr, on va discuter sur les phénomènes accompagnant la propagation d'une onde mécanique progressive périodique. Précisément غادي نشوفوا la diffraction, la dispersion et quelques notions à propos des éclairs stroboscopiques. Bien sûr, la partie de le stroboscope حيدوها من le cadre référentiel de l'examen national، ولكن certains profs كيحطوها في الكونترول كونتينيو خصنا ندويو عليها ونشوفوا plusieurs détails. تبعوني إلى نهاية الحصة. Donc, généralement, la diffraction, il y a le phénomène numéro 1 dans la fin de la séance. Il y a le changement de la forme d'onde. Donc, on va donner un exemple. Donc, généralement, la diffraction, c'est le changement de la forme d'onde. On va dire surtout là, un phénomène اللي كنشوفوها souvent في la nature. Donc, ملي كيكون عندي واحد الباساج ديال واحد الكورون ديال الكورون بيان سور ديال لو، كيتبدل ليا لا فورم اللي كندير قدام واحد لوبستاكل موني دون فونت. سيت فونت بيان سور خص يكون عندها واحد ديمونسيون دوني باش توقع ليا لا ديفراكسيون ويتبدل ليا لا فورم ديال لي فاغ. بيان سور كيولي لا فورم سيركولير في واحد الكونديسيون كيما قلنا بريسي. دونك برومييرمون غندوي على les conditions de diffraction. Donc, condition de diffraction, c'est quand on dit lambda supérieur ou égal à A. Donc, on va voir la forme qui est souvent dans les examens. Voilà. On a pas mal de fois. Donc, la forme, la forme, soit expérimentalement parlant, qu'on a cuve à onde, cuve à onde, de cuve à onde, ou de cuve à onde, bien sûr, fait l'eau, contient de l'eau, ou fait les parois, qu'on a le coton. L'objectif, bien sûr, du coton, c'est d'éviter, pour éviter la réflexion, voilà, pour éviter la réflexion des ondes. Et la perturbation de l'eau, bien sûr, l'eau circule. Donc, باش نتفادى هذاك الاصطدام اللي غيكون في لي باغوا، اش كندير لو كوطون. اش كيدير لو كوطون؟ بيان سور il absorbe هذوك لو شوك في لي باغوا ديال لو كوف. دونك هذاك لا فيتيس باش كيتماشي لو كيمتصها هو، ما كيخليش بيان سور لو شوك يكون بروتال في لي كوتي ديال الكوف. دونك كندير هذا فيبرور بيان سور، il est attaché par une réglette. Voilà. Donc, la réglette, غادير ليا des perturbations في la surface ديال لو كالم. هاد لا perturbation غيكونوا rectilignes، غيكونوا linéaires، غيعطينا هاد لا فورم هاد. او بيان نقدر نلقى هاد لا فورم هذا لا عقلتو دوينا في لو كور الاول لي زون ميكانيك بروغريسيف لا لي ديمونسيون. وقلنا كاينين دي بيرتورباسيون عندها ديمونسيون وحده سميناها اوني ديمونسيونيل، ولا دو ديمونسيون سميناها بي ديمونسيونيل، ولا 3 ديمونسيون سميناها تري ديمونسيونيل. بريسيزامون في لو شنو قلنا بان لو بوسيد دو ديمونسيون. لا بيرتورباسيون في لو بوسيد دو ديمونسيون. عطينا مثال بالبحر.
دونك الا كنا في لاكوت كنت انا هنا منتبهيه ملي كيتموجين لي فاغ، ملي كيتموجين الموجات بجوجنا كيوصلونا هذوك الموجات. علاش؟ لانه عندهم اون لونغور. دونك هما لي زوند جايين، انا كيوصلوا عندي لي زوند وانت كيوصلوا عندك لي زوند، يعني عندهم اون لونغور. هذاك لا لونغور شنو هو او اكس. وملي كتكون انت فاس بيان سور في لاكوت كيبان لك انه عنده واحد لا هوتور، هذاك لا هوتور باش تجي الموجه بيان سور هو او اي. دونك عندها لونغور اللي هو او اكس وعندها هوتور اللي هو او اي. هادشي بيان سور كنا اون فاس ديال لوند. الا شفنا لوند من الفوق، الا شفناها من الفوق اش غيبان لك؟ واش غيبان لك لا هوتور؟ بيان سور ما غيبانش لك لا هوتور، غيبان لك جوست لا لونغور ديالها. بريسيزامون اش كتشوف غير لي كريت من الفوق، اش كيبانو لك غير لي كريت. بيان دونك هادوك لي كريت هما اللي كنرسمو حنا هنايا. دونك هادو سون دي كريت. هداكشي علاش غندير بحال هكا. فوالا هادو سون دي كريت. دونك انت شنو كتشوف غير من الفوق، كيبانو لك غير لي كريت. دوفون هاد لي فاغ شنو غندير واحد لوبستاكل تو سامبلومون. هذا ايت ان اوبستاكل. هاد لوبستاكل رد معايا البال فيه اون فونت. فوالا هاد لا فونت هادي لا لارجور ديالها هو بوتي ا. دونك كنعرفو ان لا ديستونس اونتر دو كريت كونسيكوتيف هي لا لونغور دوند لامدا. دونك هادي سي اون لامدا. فوالا وكيبان لك ان الديمونسيون ديال لامدا راه كبر من ا. دونك nous avons vérifié la condition de diffraction. دونك اش غيوقع هنايا tout simplement فوالا كتبدل لا فورم. ونحاول نكونسيرفي هاد لا لونغور دوند. هاد ليسباس اللي كاين هنا هو اللي نديرو هنا. فوالا دونك اش كيولي لا فورم ديالها سيركولار. بيان سور سوا نقدر ندير لها بحال هكا، يعني دومي سيركل، سوا ندير لها بحال هكا بحال. بيان دونك عندي واحد لونغل هنا تري امبورطونت اونتر لا مواتيي اي ليكستريميتي ديال لا ديفراكسيون. هاد لونغل هادي كنسموها تيتا اللي هي ليكار اونغولار. تيتا l'écart angulaire. Bien, l'écart angulaire, c'est l'angle situé entre la moitié et l'extrémité de la diffraction. Bien, ou θ, bien sûr, on a une valeur, θ égale à lambda sur A. Bien sûr, tu vois la diffraction des ondes lumineuses. Bien, donc lambda, bien sûr, la longueur d'onde en mètres. θ, la largeur de la fente en mètres aussi. Et bien sûr, A, il y a la largeur de la fente en mètres. θ, bien sûr, en radian. Bien, cette longueur هذه اللي بين هذا θ راه كتحط سوفون في لي زيكزامان ردوا بالكم منها. هاد لوند هادو هاد لي زوند هادو اش كنسميهم اوند انسيدونت. هادي لوند ابخي لوبستاكل كنسميها اوند ديفراكتي. بيان دونك رد معايا لهنا. يقدر يعطيك واحد الفيغور اللي فيه مثلا يعطيك دوطخ ديمونسيون هنايا دوطخ انفورماسيون. يجي هنا مثلا ويقول لك هاد لوبوزي ديال ثيتا ايكال ا باغ اكزومبل ال، وهاد لادجاسون ثيتا مثلا كيساوي دي باغ اكزومبل. دونك ماتيماتيكمون بارلون طونجونت كنعرفو واش كيساوي. اش كيساوي طونجونت؟ Tangente de θ égale l'opposé, c'est bien sûr L, sur l'adjacent de θ هو اللي هو
D. Ou كيقول لك θ par exemple soit يقول لك θ inférieur à 15 degrés ou يقول لك θ petit par exemple وحده من هاد الجوج اما θ inférieur 15 ou bien θ petit automatiquement اش كندير automatiquement نسح هادشي هذا كندير طونجون θ كندير طونجون دو θ à peu près θ هاد الكونديسيون هادي كتكون في هاد الدوني الا عطاني هاد الدوني بيان سور اش كتساوي هي ال sur D. Bien. Donc L sur D هنا عندي θ égale à lambda sur A donc automatiquement θ هنا وهنا θ غتولي عندي L sur D à quoi est égal c'est lambda sur A. Bien sûr نقدر نلقى soit L soit D soit lambda soit A. Bien. Donc اللي كيهمني هنا هو انه كما قلنا قبيله تكونسيرفي الديمونسيون ديال لونغور دوند تخليه هو وبيان سور باش تكونسيرفيه خصك تخدم بالكومبا يعني شد البيركار ياك وحطو بحال هكا ياك شد البيركار ديالك حطو بحال هكا ها هو غتاخد ديك لا لونغور دوند الميزور ديالها كتجي هنا تحطها وسط ا وكدير بحال هكا بسميتو باش تحط نفس ديستونس الثانيه نفس الشيء هنا كومبار الاخرى هنايا ليغوي ديال كومبانا وبيان سور كريون تمايا ودير بحال هكا باش تحط لي ميم ديمونسيون. مساله اخرى هو ان التلاميذ هنا بارفوا كيقدروا يديروا دي زيرور كونسيرنون هاد لي كريت. شحال عندي من كريت انا هنا؟ بيان سور عندي 3 كريت. 3 كريت خصني حتى هنا ندير 3 كريت غير هما كيكونوا سيركولير ونحاول نجيب هاد لي ديستونس كما قلت لكم نتوما راه فهمتوني فين نقول. هاد لي ديستونس هادو هما هادو عارفين. دار لي هنا في الفيغور ديال ليكزارسيس 3 كريت غندير انا 3 كريت. دار لي 4 كريت غندير 4 كريت ما بقاش نزيد من عندي انا. بيان دونك بارفوا يقدر يعطيني مثلا هاد الديستونس هادي فوالا ويقول لي هاد الديستونس كامله باغ اكزومبل ايكال 7 سنتيمتر. دونك كيبان لنا ان 7 سنتيمتر كيف ما شفنا le cours représente 2 lambda, tout simplement on dit 7 cm, et 7 10 à la puissance moins 2, il y a 2 lambda, voilà. Donc automatiquement lambda soit ça, oui, il y a 3,5 10 à la puissance moins 2 mètres. Bien, عطاني مثلا هنايا ورد معايا واحد l'information très importante. هو كيقول لك بارفوا كيقول لك لا ديستونس انتر لا كريت نيميرو 1 اي لا 9e كريت. عارفين لا كريت نيميرو 1 اي لا 9e كريت شحال فيها من لونغور دوند هادي فيها 8 ديال لي لونغور دوند 8 لامدا. بوركوا لاحظ معايا هنا 3 كريت شحال داروا لي من لامدا 3 كريت يلاه داروا لي 2 لامدا. اذا 4 كريت شحال يديروا لي من لامدا يديروا 3 5 كريت 4. إذا ديما غتاخد لو نومبر ونقص منه واحد ان موان 1 عارفين. إذا إلا قال لي 8 كريت شحال يديروا لي من لامدا غيديروا لي 7 لامدا. 7 كريت شحال يديروا لي من لامدا غيديروا لي 6 لامدا وهكذا. بارفوا كيعطيها لك كتبه اكسبرسيون. دونك اشاك فوا ملي كيعطيك لو نومبر دو كريت باش تلقى لامدا نقص واحد وبيان سور كيقول لك مثلا باغ اكزومبل كيقول لك لا ديستونس séparant par exemple 8 crêtes par exemple égale à 40 cm. شحال قال لي هنا 8 crêtes شحال فيها 40 سنتيمتر. 8 crêtes شحال فيها من لامدا فيها 7 لامدا. دونك نقول 7 لامدا ايكال 40 سنتيمتر. دونك لامدا اش غتساوي ايكال 40 سور 7. بيان سور نحول هادشي هذا 10 على بيسونس موان 2. دونك اشاك فوا كيعطيني واحد لو نومبر دو كريت باش نلقى لامدا نقص بيان سور 1. بارفوا كيقول لك كالكولي انت لقيتي لامدا مثلا هنا
عطيناك هاد الميزور تريتي لامدا كيقول calculer la longueur d'onde de l'onde, calculer la longueur d'onde après l'obstacle. Parfois, ce qu'il dit, calculer la longueur d'onde après l'obstacle. حنا شنو قلنا؟ قلنا بأن la longueur d'onde كتبقى مالا؟ كتبقى constante. يعني اش غنقول لي هنا؟ Voilà, attention. غادي نقول ليه وقال هذا فراز مزيان. La diffraction conserve toutes les grandeurs d'onde. Donc, parmi les caractéristiques de la diffraction, il y a une caractéristique très importante, ou qui peut parfois piéger les étudiants VA, parce qu'il voulait calculer la longueur d'onde après l'obstacle, ou là, calculer la vitesse de propagation d'onde après l'obstacle. C'est une remarque très importante. Donc, la diffraction conserve les grandeurs d'onde. ملي كنقول conserve يعني كتحافظ رد ما البال. شنو لي غروندور اللي كتحافظ عليهم لا ديفراكسيون؟ tout simplement عندك la vitesse, la longueur d'onde, la fréquence et la période. Bien sûr, ملي بقات la fréquence constante راه automatiquement تبقى تبقى constante، ولكن انا بغيت نحط لك هنا هادشي هذا باش يبقى قدامك وعاقل عليه. إلا قلت لك calculer la vitesse avant l'obstacle، ها l'obstacle ديالي شتي؟ لا فونت. وحنا شنو خدامين دابا؟ حنا خدامين في الكا ديال إلا كانت عندي لامدا strictement supérieur à A. شتيها؟ ها A ها لامدا. بيان. إلا قال لي calculer la vitesse، مثلا عطاني لا فريكونس من الفيغور جبت أنا لامدا كما قلنا قبيله، يلاه. لقيت لا فيتيس في إيكال لامدا سور تي لامدا فوا إن، هادشي شفنا في لي سيونس اللي فاتت. لقينا لا فيتيس افون لوبستاكل. كيقول لي calculer la vitesse après l'obstacle. كتبقى لا فيتيس كونستونت. كيقول لي calculer la longueur d'onde après l'obstacle. كتبقى لا longueur d'onde كونستونت. يعني داكشي اللي كاتبو أنا اللي لقيتو أنا قبل لوبستاكل كيبقى هو نفسه après l'obstacle. كيفاش غنقول لي بحال هكا؟ غنقول لي بحال la diffraction conserve des grandeurs d'onde. يعني أنا غنكون حسبت لا فيتيس هنا غنقول لي la vitesse reste constante. Pourquoi? Car la diffraction conserve des grandeurs d'onde. هذا هو لا ريبونس بحال هكا. Maintenant, إلا شفتو ديك الكونديسيون دو ديفراكسيون رد معايا البال. إلا شفتو الكونديسيون دو ديفراكسيون كيبان ليكم أنها فيها دو كونديسيون. سوا تكون لامدا supérieur à A, strictement supérieur، هذا هو لا فورم ديالها، سوا تكون لامدا égal à A. يعني يقدر يكون عندي لامدا مالا لامدا égal à A. لا فورم هنا كيولي ديال فوالا دونك ندير لوبستاكل ديالي اللي فيه لا فونت، نحاول ندير أ في الديسان قدها قد longueur d'onde. Bien sûr les mesures انتوما غديروهم.
دونك أ كيبان لك ها هي، دونك درناها تقريبا قد أ، دونك أ قد لامدا. اش كيوقع هنا؟ لا فورم ديال لي فاغ ابخي لوبستاكل كيكون داير بحال هكا، كيكون واحد ديفراكسيون ولكن فابل، يعني ما كتوليش كومبليتمون سيركولير. فوالا هادي سي اون فابل ديفراكسيون، فابل ديفراكسيون. علاش؟ كار اون لامدا ايكالا ا. هنا نو كيولو سيركولير، كومبليتمون سيركولير. علاش؟ لان لا فونت هنا ضيقه بزاف، لامدا كبار من ا. بيان، maintenant غادي نشوفو اخر كونديسيون. الا كان عندي ا supérieur à lambda، هنا بيان سور ما حققناش، nous n'avons pas vérifié la condition de diffraction. Donc automatiquement غادي يكون عندي الفيغور هذا ديالي، فوالا l'obstacle واللي فيه ا كتبان ان ا مالها supérieur à lambda. Donc automatiquement هنا pas de diffraction، ما عنديش لا ديفراكسيون هنايا. علاش؟ ما حققناش الكونديسيون دو ديفراكسيون. دونك هادشي هذا كامل كيتعلق بلا ديفراكسيون. شفنا كيلكو نوسيون كونسيرنون الفينومين هذا. غادي نشوفو دابا لا ديسبيرسيون. دونك مانتنون غادي نشوفو لا ديسبيرسيون. شنو هي لا ديسبيرسيون؟ تو سامبلومون on dit qu'un milieu est dispersif, voilà, si la vitesse de propagation dépend de la fréquence. Bien. Et nous supposons maintenant l'exercice qu'un des V égale lambda fois n. ياك؟ في واحد l'état d'exercice. مشى l'exercice بدل لي لي كونديسيون. ياك؟ أنا اللي كيهمني هو أننا بدلنا لا فريكونس. رد معايا البال، اللي كيهمني أنا هو لو شونجمون دو فريكونس. مثلا ولات عندي في بريم هي لامدا بريم فوا ان بريم. Bien, donc qu'est-ce que nous avons changé là? La fréquence. اللي كيهمني هو la variation de fréquence. إلا بدلتي لا فريكونس تبدلات مع لا فيتيس، اش كنقول؟ كنقول أن في هاد ليكسبيريونس هذا لو ميليو إي ديسبيرسيف. إلا بدلتي لا فريكونس بقات لا فيتيس كونستونت، لو ميليو ني با ديسبيرسيف. اش درنا هنا؟ On dit qu'un milieu est dispersif. Dans quel cas? Si la vitesse de propagation dépend de la fréquence. يعني tant que كتبدل نتا لا فريكونس كتبدل مع لا فيتيس، راه هذاك الميليو مالو ديسبيرسيف. إلا كنتي كتبدل لا فريكونس وكتبقى لا فيتيس كونستونت، لو ميليو ني با ديسبيرسيف. بيان، شكون هو الميليو ديسبيرسيف؟ L'eau est un milieu dispersif. L'air, malou, l'air est un milieu qui n'est pas dispersif. دونك انت سوفون نخدم ان لو ميليو ديسبيرسيف راه والو، فيما تشوف له في هاد ليكزارسيس عرفوا راه ايتا ميليو ديسبيرسيف. عارفين؟ ماتنو غادي نشوفو نتكلمو على لو ستروبوسكوب، لي زيكلير ستروبوسكوبيك، لا لوميير ستروبوسكوبيك. دونك لو
stroboscope. جو ريبيت ان هاد لابارتي هادي ديال الستروبوسكوب راه تحيدات من الكادر ريفيرونسيال ديال ليكزامان ناسيونال، ما بقاتش في ليكزامان ناسيونال، ولكن كاينين سيغتان بروف اللي كيديروها في الكونترول كونتينيو. برومييرمون عندي ندير واحد الاكسبيريونس باش يبان ليك. كوفا اوند ها كما قلنا قبيله في لي باغوا كنديرو الكوطون و كنديرو واحد لا فيبراسيون. فوالا لو فيبرور و هادي سي اون ايغوي اللي غندير بها انايا فيبراسيون. فوالا لو فيبرور. مي هنا رد مع البال دارو كالم هنايا. بيان سور هنا اون اوبتيان دي سيركل، بما اننا جبدنا القضيه هادي ديال لي سيركل فلا ديفراكسيون يقدر يعطيك بحال هكا فيغور بحال هكا. شناهي هادي؟ ديال لامدا عارفين. وهداك الشيء اللي قلنا قبيله على داك البارتي سيركولار هي هادي. رد مع البال الا عطاني هاد هاد هادي عطاها ليا انفيريور ا لامدا، اوتوماتيكمون كندير بحال هكا بحال الفيغور اللي قلنا قبيله سيركولار. الا عطاني لامدا ايكال ا كيولي لا ديفراكسيون بيان سور فابل. الا ما عطانيش، عطاني مثلا ا كبيره اكبر من لامدا، هادي هي ا وهنا كاين دي سيركل ياك، كنرسم ليه نفس الشيء ما كيتبدل والو. علاش؟ لان ا هنايا مالا ا بيان سور سوبيريور ا لامدا. كيبقى نفس البرانسيب ديال لينيير اللي شنا قوينا. دونك هنا بويسكو انا غندير هنايا هاد ليغوي في لو ميليو، دونك اوتوماتيكمون يعطيني دي سيركل. و بارفوا رد معايا البال بارفوا كيعطيني هاد لا فورم هذا، ندير بحال هكا في ليزيكزارسيس. هي هنا لا سورس. ملي نشوف هاد المقطع بحال هكا ياك، و كيسموه واحد لاسبي فيرتيكال ديال لوند، رد مع البال هنا عرف انك انت في دي سيركل. فيما تشوف هاد لا فورم هذا عرف انه راه سيركولير. علاش؟ لانه ملي كدير نتا واحد بيرتورباسيون هنا بواحد ليكوي اش كيوقع؟ كيديروا دي سيركل ياك. هذاك لي سيركل كيكون لا فورم ديالهم بحال هكا. الا شديناهم من واحد لافاس قسم هذه من الوسط يبان لك بحال هكا، يعني كيكون داير بحال هكا. هنا السونتر فاش قلنا قبيله هادو سون دي كريت. بحال هكا لا فورم. إذا هو هذا لا سورس وهادو بيان سور سون دي كريت. دونك فيما تشوف هنا هاد لابارتي هادي عارفه ان عندك دي سيركل لا فورم سيركولير صافين. و بيان سور كتبقى توجور لا ديستونس من هنا لهنا كوم ديستونس هادي لامدا، و بيان ناخدها من هنا لهنا هادي لامدا. نفس البرانسيب اللي قلنا في لو كور في لا سيونس اللي فاتو بيان سور. بيان البرانسيب ديال ديفراكسيون ما كيتبدلش سوا ديال اتاك سيركولير ولا لينيير. رد معايا البال هاد الفينومين هادي اش غندير لها انا؟ غناخد هنا واحد ديسبوزيتيف ها هو كيدون دي زيكلير. برومييرمون قبل ما ندخلو في لي ديتاي باش نفهمو هاد لابارتي هادي خصني نفهم واحد المسألة. إلا عقلتو في لا فاز ملي كنا دوينا على لي زوند سونور
كنا قلنا ان لي زوند سونور، ملي كنقول اون اوند سونور يعني اون اوند اوديبل، يعني راه موجه مسموعه ياك. لي زوند سونور هما لي زوند اوديبل. قلنا الدومين دو فريكونس اونتر 20 هرتز اي 20000 هرتز. باش لوم يسمع ليا هاد لوند سونور شنو خاصني؟ خاص الفريكونس ديالي يكون محصور ب 20 هرتز و 20000 هرتز. الا كان لا فريكونس ديالها محصور بين هاد في هاد الدومين هذا، في هاد الانترفال، اوتوماتيكمون كنسمعوها. الا كانت خارج هاد الانترفال يعني 20000 وفوق كتكون الترا سونور، 20000 من تحت انفرا سونور. في لي دو دومين سي زوند نو سون با اوديبل، ما كنسمعوهمش بيان. يعني ان لوغاي مالها عندها دي ليميت، دونك كاينين دي ليميت دو ديتيكسيون. هذوك ليميت دو ديتيكسيون بحال لوي، حتى هي عندها دي ليميت. عارفين يعني لا عقلتو بيان سور واحد ليكسبيريونس شفتوها قبل. عندنا واحد لابواط ديال لافاشكيري مثلا من اللور ديال الفخوماج دي مايور جينيرال، كتلقاها بيضاء ياك. هاد لابواط درنا فيها واحد البوان نوار ياك، هاديك لابواط درنا فيها واحد البوان نوار وبقينا كندورو. ما حدي انا كندور بواحد لا فيتيس اللي هي فيبل، كتبقى تبان لك هذاك البوان نوار ياك. كنزيد لا فيتيس كتولي تبان لك البوان نوار فلو ياك. بديت كندور فيت. كاينين بليزيور سيتوياسيون اللي غتشوف نتايا. شنو هي؟ برومييرمون ملي كدور نتا ديك لابواط فيها بيان سور هي كامله بيضاء وفيها بوان نوار، درنا فيها مثلا بوان نوار بماركور، هاد الماركور نوار بيان. ملي كتبدا تدور ان سيغتان طون لوي ديالك شنو كتشوف؟ كتشوف سيركل. علاش؟ لان داك بوان كتولي بحال عندك في ديفيرون سيتوياسيون كتولي بحال سيركل. علاش؟ لان كدور دغيا، كيقول يبان لك ان داك لي بوان كونتينيو تراساو ليا واحد تراجي سيركولير. في حال سيغتان طون ما كتبقاش تبان لك سيركل نوار، كتولي تبان لك سيركل كري، كيولي عندك تداخل بين الكحل وبين الابيض. طافقين ياك؟ واحد الوقيته ملي كنبقى ندور بفيتيس تري زيلفي ما كتبقاش تبان ليا كاع. طافقين؟ يعني هنا هاد لوي راه عندها دي ليميت. علاش؟ هي كديتيكتي واحد لو نومبر دي زيماج دون اون سكوند. يعني لا فريكونس ديالها كيف ما شفنا في لي سيونس اللي فاتت، قلنا لا فريكونس شنو هو لو نومبر دي بيريود دون اون سكوند. يعني هي كيبانو قدامها دي زيماج ياك، كديتيكتي واحد لو نومبر دي زيماج في ثانيه واحده. في التالي هذوك لو نومبر دي زيماج اللي كديتيكتي في اون سكوند اش كيولي عندك؟ كتولي تشوف شي حاجه ايغيال، ما كتبقاش تشوف لا رياليتي. هو هادشي اللي غنشوفو هنا. عارفين؟ واشي بيان سور راه كتلاحظوا نتوما بارفوا كتكون مثلا غير في شي مثلا شي فيلم ولا شي حاجه، ملي كيكون كتكون واحد الشوفور مثلا غيطلع في واحد الفييكول، ملي كيدور لي بنو ديال الفييكول بواحد لا فيتيس دوني، كتوريك انت ان البنو كدور في لو سونس انفيرس. ملي كتشوف البنو ما كتشوف الرويضه كتقول انه كدور في لو سونس انفيرس. واش سي فري كدور في لو سونس انفيرس؟ نو، غير لا فريكونس ديال لوي ديالك انت ما قدراش ديتيكتي لا رياليتي. عارفين؟ اولا مثلا بارفوا كنكونوا مسافرين، سورتو هادشي كيوقع في الحال سخون، ملي كتشوف قدامك كيبان بحال كاين لو في لا روت، كتكون شاد الطريق شاد يعني في الحال سخون وقدامك الشانطي خاوي، ملي كتشوف قدامك كيبان بحال لو كنسموه حنا السراب. عارفين؟ واش داكشي غيال؟ نو. دونك لو ديالك بارفوا كيقدر ديتيكتي شي حوايج ايغيال. علاش؟ حقاش لا فريكونس ديالها محدود حتى هي. اذا خرجتي على الانترفال ديالها هي ما كتبقاش تشوف لا رياليتي. نفس الشيء غادي ندوي هنا، ملي ما كتبقاش تشوف لا رياليتي كنسميها اش؟ كنسميها هنايا عندنا غنسميها لو موفمون ابارون، ولا غنتكلموا على لاغي ولا ليموبيليتي بحال ابارونت. Bien sûr, la immobilité, c'est une immobilité apparente. Bien, باش نفهموا هادشي هذا عندي واحد ليكسبيريونس غندير فيها كوف ا اوند فيبرور ايغوي غيعطيني دي زوند سيركولير. اش غندير انا؟
شنو لو ستروبوسكوب؟ tout simplement est un dispositif qui donne des éclairs. شديتي بيل بقاو طفيو وتشعلوا، غيتصرف بحال ستروبوسكوب. نشد بيل بحال مثلا هذا هو بيل، نبقى نطفيه ونشعلو. ملي كنطفيه ونشعلو اش عندي؟ عندي ريبيتيسيون ديال هاد الفينومين. يعني الفينومين مالها؟ هاد الفينومين راه بيريوديك، وبما انها فينومين بيريوديك راها بيان سور عندها فريكونس، لانه اشاك فوا ملي كنطفي وكنشعل وغادي نعاود نطفي، ملي صار هاد الفينومين الاولى ياك لا ديوري ديالها هو البيريود. اشاك ريبيتيسيون كيس كي كونسوم اون ديوري، هذيك الديوري كنسموها بيريود تي. بيان سور هادشي دوينا عليه في السيونس اللي فاتت. المهم يعني انه هاد الفينومين راه سو ريبيت، يعني عندها واحد لا فريكونس، بما انها كتعاود عندها واحد لا فريكونس. لاحظ معايا هادوك لي زيكلير كنبقاو نطفيو ونشعل، هادوك لي زيكلير عندهم فريكونس. الفريكونس ديالهم غنسمي ان او، يعني فريكونس الكتريك. بيان هذا فريكونس ديال لو ستروبوسكوب. وبيان سور حنا كنعرفو لوند بيريوديك عندها فريكونس، هادشي دوينا في لي اللي فاتو. هذا غنسميه فريكونس d'onde, fréquence de propagation de l'onde périodique. Bien. اشنو قال لك اسيدي؟ قال لك سي الكونديسيون الاولى، سي ان sur ان او ايغال ا ك. صافين؟ وهاد ك بيان سور كنا شفناه في لي سيونس اللي فاتت، un nombre appartenant à n étoile. شفنا que si les points vibrent en phase, كتكون lambda d égale à k fois lambda, و هذا k appartient à n étoile. Si les points vibrent en opposition de phase, كتكون la distance égale à 2k plus 1 في lambda sur 2. و bien sûr كنقول ان k هذيك الساعه appartenant à n ماشي n étoile. المهم في هذا الكا هذه k appartient à n étoile، يعني من واحد وانت طالع، واحد جوج ثلاثه الى اخره. Donc si n sur ne égale à a, k, ou bien نقدر نقول n sur k égale à ne بحال بحال. شنو عندي؟ اش نقول؟ on observe l'immobilité apparente. رد معايا البال. بيان دونك حنا دابا شنو غادي نتخيلو راسنا هنا في لاكوط ياك؟ مزيان. في لاكوط بنهار كيبان لك فينومين كلير كيتمو جايين دي فاغ ياك؟ كتشوف لا فيتيس دو بروباغاسيون ايديال. دونك باش جايين لي فيتيس، باش جايين هاد لي فاغ بواحد لا فيتيس دوني، كتشوف لا رياليتي. طافقين ياك؟ مزيان. ماتنون بالليل حنا مريحين بالليل كنشوفو فهادوك لي فاغ. هادوك لي فاغ الا كانوا ضاربين فيهم دي بروجيكتور، حنا في لاكوط وكاين دي بروجيكتور، كانك كتفيزواليزي الفينومين بالنهار. علاش؟ لي بروجيكتور كيبينوا ليك مزيان. دابا سيبوزون اشنو غادي نديرو؟ غنبقاو هاداك لي بروجيكتور نطفيهم ونشعلوهم. اش كيديروا ليا؟ كيديروا ليا لو رول ديال لو ستروبوسكوب ياك؟ واش ملي غيبقاو لي بروجيكتور يطفاو وتشعل، واش غيبانوا لك لي فاغ لو موفمون ديالهم غيال؟ اول حاجه نو، ما غتبانش لنا لو موفمون غيال. اش قال لك؟ قال لك كاينين 3 كا، 3 حالات ديال هاد الموفمون هادي، ديال الموفمون ديال لو بيان سور. علاش؟ لان داك البروجيكتور الا طفيتيه وشعلتيه بواحد الفيتاس دوني، يعني بواحد لا فريكونس دوني ياك، قد ما بدلتي لا فريكونس ديال لي زيكلير قد ما كتبدل الفينومين. كيفاش؟ يعني مثلا غنفترض انا هو اللي كنتحكم في داك لي بروجيكتور ياك، كنطفي ونشعل، هاد لو موفمون كنعني شعلت البروجيكتور بحال هكا، طفيت البروجيكتور ياك، سون دي زيكلير اشعه ومضات. بيان رد معايا البال، كندير بحال هكا، شعل طفي شعل طفي ياك، فينومين كي سو ريبيت، يعني عندي فريكونس. ماتنون شنو بدلت؟ بدلت لا فريكونس ديال لي زيكلير. طافقين؟
إذا à chaque fois lorsque je change la fréquence ديال les éclairs كنولي نوبسيرفي شي حاجة أخرى. بيان سور هادشي إكسبيريمونطالمون. اش كنوبسيرفي؟ قال لك اسيدي إلا كان عندك لا فريكونس دو بروباغاسيون دوند ياك كيساوي ك فوا ان او، يعني كيساوي واحد العدد صحيح طبيعي فوا لا فريكونس ديال ستروبوسكوب. كيس كون اوبسيرف؟ اون اوبسيرف لي موبيليتي ابارونت، يعني كأن هذوك لي زوند ما كيتحركوش، كيبانو لي ايموبيل. بحال خديتي مثلا هذاك لي زوند ياك درتي لهم واحد الفيديو ياك، واحد الوقيته شديتيهم خدمتي الفيديو ياك، درتي لي بوز بحال هكا كأنك داير ليهم بوز. اش كتوبسيرفي؟ كأن لا سيرفاس دو لو ايموبيل. فاش من كا الا كان عندك بيان سور ان ايكال كا فوا ان او. كيس كون اوبسيرف؟ كتقول ليه كيسكو، كيقول كيسكو فو اوبسيرفي، كتقول ليه اون اوبسيرف لي موبيليتي ابارونت. تعرفين؟ إذا أشنا هو لا فريكونس ماكسيمال؟ أشنا هو لا فريكونس ماكسيمال ديال لو ستروبوسكوب؟ يقدر يعطيني لي موبيليتي ابارونت ياك. دونك اش غنقول ليه؟ غنقول ليه لا بلو غروند فريكونس tout simplement la plus grande fréquence permettant d'observer l'immobilité apparente correspond à K égale à 1. Dans ce cas, n égale à NE. Donc, qui viennent NE et K, maintenant, sont inversement proportionnels. إذا باش يكون هذا ماكسيمال كيخص تكون K خص تكون مينيمال. وقلنا قلنا أن K appartenant à n étoile. يعني أصغر قيمة يمكن تاخذها K شنو هي 1. Donc اش اللي قلنا هنا؟ La plus grande fréquence permettant d'observer l'immobilité apparente, correspond à K égale à 1. Donc dans ce cas, il est K تساوي 1, N غتساوي NE. هذه هي الكونديسيون ديال اش؟ ديال l'arrêt apparent ou bien l'immobilité apparente. كتبان لي أن لا سيرفاس ديالو مالها واقفة، دايرة بوز. عارفين؟ بيان. Donc N sur NE égale à peu près K. Donc راح ما يبغي شنو قلنا؟ قلنا أن N sur NE مالها égale à K. في هاد الكا هادي قلنا N sur NE égale à peu près K. C'est-à-dire أننا مثلا نقدر نلقاو هنا كندوي على هاد الكوسيون هذا، تقدر تلقى مثلا égale à 3,0012 ou là K égale à 1,99 ou là K égale à par exemple 2,99 etc. اشنو كتلقى؟ كتلقى دي شيفر قراب لك اللي هما اما 1 ولا 2 ولا 3. بحال مثلا هذه قريبه 3، هذه قريبه 2، هذه قريبه 3. تلقى مثلا K égale à 0,99. إذا كتلقى دي ملي كدير هاد الكوسيون هذا كتلقى دي شيفر قراب لونتيي كا، سوا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 اكسيتيرا. عارفين؟ بيان. اون ديستينغ دو كا هنايا. ملي كنقول قرب يعني اش؟ بيان سور غادي نطلعو هنا غتولي عندي ان وهنا كا ان او. صافي ياك؟ إلا كان قرب مع، إلا كانوا ان على ان او ايكال ا بو بري كا مع ماذا؟ أن ان تكون كبر من كا ان او. حقاش حنا قلنا تقريبا كيساويها، ولكن إلا كانت تقريبا كتساويها مع تكون هاد ان مالا كبر من كا ان او، أو تكون قريبة كتساويها مع أن تكون كا ان او
mais là, supérieur à n. Qu'est-ce qu'on observe? Qu'est-ce que vous observez? Tout simplement, on observe un mouvement apparent. Le mot là très important, ralenti dans le sens direct. Et là, qu'est-ce qu'on observe? Mouvement apparent dans le sens inverse. Bien. Mouvement apparent ralenti. ديما ralenti. لاحظ معنا. في هذه الكونديسيون هذه قلنا n sur ne égale à peu près k فيها دو كا. هما قريبة n على ne قريبة ك ولكن إلا كانت قريبة ل k وكان عندي n inférieur k ne ولا n supérieur à k ne. اش غادي يكون عندك هنا؟ قال لك اسيدي هنا اذا كان عندك ان يعني لا فريكونس ديال لوند لا فريكونس دوند كبر من ك ان او اللي هو فريكونس ديال الستروبوسكوب لا فريكونس ديال لي زيكلير ياك اش كنلاحظ اون اوبسيرف ان موفمون ابارون رالونتي. علاش سميناه بعدا موفمون ابارون؟ من قبيله حنا كنقولوا موفمون ابارون كيبان ليك طافقين يظهر لي ابارون بالعربيه هي يظهر لي. ملي كنقول يظهر ماشي بحال قلت ارى، يظهر يعني انا عندي شك في داكشي اللي كنشوف متفقين. ولكن ملي كنقول انا ارى يعني داكشي راه عندي قدامي كنشوف اليقين. اما يظهر كنقول راه يظهر يعني راه ماشي ما مأكدش. علاش؟ لان اشنو قلنا قبيله عندك لا سيرفاس ديالو وانت كدير دي زيكلير ما كتخلينيش نشوف لا رياليتي متفقين. هذاك الشيء اللي انت كتقول يظهر لي. دونك ان موفمون ابارون. هذا الموفمون ابارون انا مأكدش متفقين مزيان. علاش مأكدش؟ لان ما كنشوفش هذاك لا سيرفاس ديالو بواحد لا لوميير كونتينيو بحال هكا يكون البروجيكتور ضارب دي مانيير كونتينيو ما كيبقاش يتفاوت شحال مزيان. اذا كنشوف واحد الموفمون ابارون كيبان ليا غالونتي يعني ما كنشوفش من شده انك من كثره انك انت كتبقى تفيد شحال ما كتبقاش تبان لي لا فيتاس غيال. كتبان لي ان داك لي زوند سو بروباج واحد لا فيتاس فابل غالونتي غادي بشويه في لي دو كا غالونتي. هنا شنو شفنا؟ ولا شفنا لي موبيليتي لاغي ملي تكون هاد الكونديسيون الاولى ما كيبان ليا والو كيبان لي شي واقف كانه ما كتحركش. يعني مثلا ها هي لا فاك جايه كتبدا بحال هكا بقات دايره بوز. هنا نو كتبان لك ان موفمون ياك كتبان لك لو موفمون ولكن موفمون غالونتي ثقيله بزاف يعني ما كتشوفش لا فيتاس غيال ديال لا بروباغاسيون دي زوند ميكانيك. بيان افيك هنا دون لو سونس ديريكت الا كان لا فريكونس ديال لوند كبر من الفريكونس ديال الستروبوسكوب اش كيبان لك؟ كيبان لك لو سونس غيال. يعني الا كانت الموجه مثلا كتحرك بحال هكا راه كتبان لك انت في هذا لو سونس يعني لو سونس اي فغي. باغ كونطخ هنا الا كان الفريكونس ديال الستروبوسكوب كبر من الفريكونس ديال لوند يعني كبر من ك ان او كبر من ان اش كيبان لك؟ كتكون الموجه كتنتشر بحال هكا يعني لا بروباغاسيون لو سونس دو بروباغاسيون هنا اش كيبان لك انت؟ كتبان لك انها غالونتي بعدا يعني ما عمرك تشوف لا فيتاس غيال ياك ولكن الموجه كتنتشر بحال هكا غيالمون وانت كتشوفها بحال هكا في لو سونس انفيرس بحال هكا ديال البنو اللي قلنا قبيله. كتشوف انت البنو ديال الفيهيكول كدور في لو سونس انفيرس وهي غاديه قدام متفقين يعني ما كتشوفش لا رياليتي. هنا ما كتشوفش لا رياليتي غير في لا فيتاس اما في لو سونس كتشوف لا رياليتي. هنا ما كتشوفش لا رياليتي ديال الفيتاس وما كتشوفش لا رياليتي ديال لو سونس دو بروباغاسيون كتبان لك غادي في لو سونس انفيرس الا كان عندك هاد الكونديسيون هادي متفقين. يعني توجور ما عمرك اوبسيرفي لا رياليتي تيل كال. هذاك الشيء اش قال لك؟ قال لك اسيدي بارفو كيقول لك عطيني لا فريكونس ابارون يعني داكشي اللي ما كتشوفوش انت
شكون السبب ديالو؟ هو لا فريكونس، هو واحد لا فالور كياخدها الفريكونس اللي دوينا ليهم، سوا هادي سوا هادي سوا هاد الحاله هادي، ياك كيقول لك عطيني بيان سور لا لونغور دوند ما كتبدلش. شنو كتبدل؟ قلنا كنقول غالونتي، ياك موفمون غالونتي يعني لا فيتيس ما كنشوفش لا فيتيس غيال مزيان. لا لونغور دوند ما كتبدلش، يعني الا كانت كتنتشر في لو سونس مثلا ديراكت ولا انفيرس ولا بوز كاع في هاد الكال الاولى كتبان لك لا ديستونس اونتر لي كريت، يعني ما كنقول ديستونس اونتر لي كريت يعني لا لونغور دوند كتبان لك هي كتشوف لا رياليتي. اللي ما كيبانش لك لا رياليتي هي لا فيتيس دو بروباغاسيون اي لو سونس في هاد لو كا. متفقين؟ وحنا كنعرفوا ان فاش كتساوي في لا فيتيس بيان سور ايكال لامدا فوا ان، ياك اذا لا فيتيس واش كتبان لك غيال؟ نو، هنا كتبان لك ايموبيل يعني لا فيتيس ايكال زيرو، وهنا كتبان لك رالونتي. اش قال لك؟ قال لك هادي غنسميها لا فيتيس ابارون، هادي بيان سور كونستون ما كتغيرش في هاد الموفمون يعني في هاد الفينومين هادي. باغ كونط لا فريكونس كيتبدل، اذا اللي خلى لا فيتيس تشونجات هو لا فريكونس ديال لو فينومين ابارون. باغ كونط لا دومينا كونستانت. اش كيقول ليا؟ كالكولي لا فريكونس ابارون، حسب لي سيدي الفريكونس اللي كيبان ليك انت. كتقول ليه لا فريكونس ابارون هي ان موان كا ان او. و اتونسيون الا كان عندي هاد كا ان او في هاد الحاله كبر من ان، هاد الديفيرونس كيكون نيجاتيف، وحنا ميمكنش نلقاو كاين شي فريكونس نيجاتيف، ما كاينش فريكونس نيجاتيف. اش كدير ليه؟ كدير لا فالور ابسولو. اذا كالكولي لا فيتيس ابارون تو سامبلومون كنقول هي لامدا فوا ان ابارون، يعني هي لامدا فوا لا فالور ابسولو ديال ان موان كا ان او تو سامبلومون. دونك اللي كيخليك ما تشوفش لا رياليتي تو سامبلومون هما داك لي زيكلير. كون كان لا لوميير كونتينيو بيان سور غتشوف لا رياليتي، غتشوف لوند لا فيتيس ديالها، غتشوف لو سونس ريال. مي ملي كنبرص لوي هذاك لوي ما كتخليهاش تشوف بلا فريكونس اللي هي نورمال ديالها، دونك كتخرج ليها على الانترفال دو فريكونس ديالها، كتخرج ليها على شحال كديتيكتي من ايماج باغ سكوند. اوتوماتيكمون تما ما كتشوفش لا رياليتي بيان سور. وصلنا لا فان ديال هاد لا سيونس. نتمنى تكون حصه ممتعه ومفيده لي زيتيديون. وصلوني بزاف ديال لي ميساج باش نكمل لو كور، ولكن سمحوا لي صراحه بارفوا كنتعطل بيان سور في الابلود ديال لي فيديو، ولكن كاين بروبليم ديال الكونيكسيون كنتقاتلوا معاه. راكم عارفين نتوما الكونيكسيون ديالنا كي دايره رغم انني خدام بالفيبر اوبتيك. وكاينه مساله اخرى هو لا شارج ديال لي سيونس. الله المستعان. كنتمنى تدعوا معايا وبالتوفيق ان شاء الله تعالى. بارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله.